دونك غنبداو بليكزارسيس الثالث. ديجا ليكزارسيس الاول ليكزارسيس الثاني راه غتلقاو كوريكسيون بي دي اف، لانهم ماشي شي حاجه اللي صعيبه، شي حاجه اللي بازيك في النيوكليير. دونك تتشوفوا الكوريكسيون ديالها. بالنسبه لليكزارسيس الثالث غنبداو من نوع الاسئله اللي كتحطوا في الكونكور. هاد النوع هذا اللي باغ اكزومبل غيعطيك الاورانيوم وغيقول لك غيترانسفورما البلومب ولكن بواحد لو نومبر دو ديزانتيغراسيون الفا و بيتا موان. سا فو دير كو هنا عندك لي دو تيب دو ديزانتيغراسيون في دقه غيوقعوا للورانيوم باش يعطيني البلومب. دونك في هاد لو كا هذا ملي كنا كنراجعوا في الباك كنا كنموديليزيو هاد ليكواسيون بحال هكا. باغ اكزومبل بهاد ليكواسيون اللي عندي هو ان لورانيوم غيعطيني واحد العدد اكس من الالفا اللي هو الهيليوم بلس ايغريك مناش من البيتا موان حتى غيوقعوا لي هاد اكس من الالفا و ايغريك من البيتا موان عاد غيعطيني البلومب. و لا كيسيون ديالي هو نحدد هاد لو نومبر اكس و ايغريك اللي عندي. دونك هنا لا ريبونس بلا ما هي نورمالمون كندير لا لوا دسودي هنايا كنحط لي زيكواسيون كنحسب، ولكن ساشون بيان راه ما عنديش كالكولاتريس وما عنديش الوقت. يعني احسن حاجه ندير هنا هي غنحاول نحسب مونطالمون دغيا. كيفاش غادي ندير؟ لا ميثود دي تري سامبل. كتمشي تشوف هي الاولى يعني انا عارف انا صودي كيقول لي ان سو كونسيرف، يعني العدد اللي عندي هنا في خص يكون عندي هنا. الا لاحظتوا هنا عندي 238، هنا عندي 206. الوغ ايغريك غتضرب في زيرو غتانولا غتبقى عندك اكس في 4. الوغ توتال هنا خص يعطيني 238، انا يلاه عندي 206. الوغ هادي غنحيدها لان ايغريك في زيرو. هنايا شنو هو لو نومبر اللي غنزيدو على 206 وغيعطيني 238؟ بيان سور غيكون هو شحال؟ هو 32. دونك 32 خصها تكون غتعطي لي هاد البارتي هادي اللي عندي هنا. وباش نلقى 32 بيان سور راه اكس خصها تكون هي 8 اللي غنضرب 8 في 4. 8 في 4 هي 32. دونك عرفت بان الفا عندي 8. دونك انايا هنا في هاد لي 3 شوا. دونك هنا بقى لي بيتا موان باش نعرف ايغريك. ساهله ديجا عرفت اكس. دونك باش نعرف ايغريك غنمشي نشوف ان زد كتكونسيرفون. دونك من الاحسن بلا ما تحط لي زيكواسيون وتلف. دونك نيش غنحسبها مونطالمون. هنا عندك 82 وهنا عندك 92. الوغ شحال خاص هنايا؟ شحال خاصني في هنا في هاد البارتي هادي اللي غنزيد على 82 وتعطيني 92؟ هي 10. انا ديجا عندي هنا اكس هي شحال؟ عندي اكس هي 8. دونك ملي غنضرب 8 في جوج هي 16. 16 ملي غنزيد على 82 غتعطيني بيان سور 98. و 98 خاصها تنقص بشحال باش تعطيني 92؟ خاصها تنقص ب6. الوغ ايغريك مي غنعوضها ب6. 6 في موان 1 هي موان 6 وغتنقص لي هنايا من 98. دونك شحال غتعطيني ايغريك؟ هي 6. ولا بون ريبونس غتكون هي لا بروميير ريبونس. دونك هكا مونطالمون ودغيا نحاول نحسب دغيا. دونك غنبقاو في التيب ديال هاد ليكزارسيس السويت ديالو. دونك هنا في لا كيسيون الاولى قال لي la désintégration du noyau du radon produit un noyau X et une particule alpha. وهاد le noyau X تا هو غيديزانتيغرا à son tour pour donner une particule alpha وواحد le noyau résultant. انا اللي مطلوب مني هنا هو نلقى le noyau résultant من بعد دو ترانسفورماسيون. دونك ديجا قال لي الغادون غيعطيني الهيليوم الفا و اكس. بيان سور هنا غنطبق صودي باش نعرف اكس دغيا. دونك شنو العدد اللي غنزيدو على 4 وغتعطيني 222؟ بيان سور سي 218. وهنا شنو هو لو نومبر اللي غنزيدو على جوج وغيعطيني 86؟ سي بيان سور هي شحال؟ هي 84. فوالا. وهاد لو نوايو اكس تا هو براسو غيديزانتيغرا وغيعطيني الفا تا هو تيب ديزانتيغراسيون ديالو الفا وغيعطيني ايغريك اللي كنقلب عليها انا نوايو ريزولطون. نوايو ريزولطون باش نلقى غادي نطبق صودي مونطالمون غنحسبها. دونك شنو غنزيد على 4 باش يعطيني 218؟ بيان سور سي 214. وبيان سور 84 باش شنو هو العدد اللي غنزيد على شنو هو لو نومبر غنزيدو على جوج غيعطيني 84 سي 82. الوغ ملي انا عندي 214 82 غنمشي نشوف شكون هو لو نوايو اللي كاين هنا اللي عنده 214 82. دونك غنلقاه هو بي بي اللي عندي هنايا اللي هي لا ريبونس بي. لا دوزيام كيسيون اللي عندنا كيسيون 2 قال لك لو radium est un élément radioactif après une chaîne de désintégration de nature alpha et bêta moins il se transforme en noyau de plomb stable. دونك هنايا بحال اللي شفنا في لا كيسيون قبل ديال لورانيوم مع البلومب. انا عندي الغادون والبلومب وبغيت نعرف شحال من ديزانتيغراسيون غتوقع للغادون من الالفا من التيب الفا والتيب بيتا موان باش يعطيني البلومب. الوغ غنموديليزي ليكواسيون ديالي بحال هكا وغادي نحسب عاوتاني بنفس لا ميثود. هو غنمشي نشوف
A خاصها تكونسيرف هنايا. هنا عندك 226 هنا عندك 206. الوغ y في 0 غتانولا. غنمشي نشوف هنايا شنو هو لو نومبر اللي غنزيدو على 206 وغيعطيني 226. سي بيان سور هو 20. ولو نومبر اللي غنضربو في 4 وغيعطيني 20 هنا هو شحال؟ هو 5. دونك انا عرفت راسي انا عندي 5 من الالفا. الوغ انا هنا غنبقى ما بين بي وما بين دي. دونك الا بقيت ما بين بي و دي عندي دو شوا. يسوفي انني باغ اكزومبل نجرب هاد 5. الا كاع نقدر نحسبها دغيا. دونك لا ريبونس هنا هي 4 لان مي غنضرب ديجا اكس هي 5 بجوج 10. هنا عوضنا y ب4 4 موان 1 يعني 10 موان 1 هي 6 و 6 مي غنزيد على 82 هي 88. دونك زد غنمشي نشوف بيان سور الكونسيرفاسيون ديال زد. دونك هنا y هي شحال؟ هي 4. اي لا بون ريبونس غتكون هي شحال؟ هي دي اللي هي 5 الفا اي 4 بيتا موان. وهذه لا بون ريبونس هي دي. لا ديرنيير كيسيون في هاد التيب ديال لي كيسيون. دونك جا قال لي l'uranium 238 est un émetteur alpha où le noyau fils obtenu est. دونك هذه سهله. هذه لي كيسيون اللي هما بازيك. غدير غير صودي وغتعرف بانه راه هو اش، راه هو تي اش اللي هو شحال؟ 234 90 اللي هو لا دوزيام ريبونس اللي هي بي بيان سور.